السلام عليكم خاوتي. في الفيديو الاخر كي مديت رسالة باش يحبسوا التصوير، ما يصوروش الناس وقدامنا، ضربت التشبيه بين الراجل اللي يدير راسو براس النساء. مثلا كي وحده تقول له جسمي وانا حرة فيه، هو يقدر يقول لها باللي هذاك اللي كان جابدو في الكارتين جسمه هو حر فيه، ولكن هذا تصرف خاطئ وجواب يدعو الى الفوضى. شت هذه تاع تصرف خاطئ وجواب يدعو الى الفوضى، نحاوها، خلاو غير اللي جابدو في الكار جسمه هو حر فيه. واحد الطحاحنة ثلاثة ولا أربعة في تيك توك يقودوا لل féministes، نحاو كوباو الفيديو، بداو زعما يريبونديو باش يفرحوا العاهرات. نهار اخر يا الحمار كي تحب تجاوب على فيديو ولا تناقش، ناقش بحيادية وجاوب الفيديو complet، سمع لهم الفيديو complet، ماشي تكوبي وين ما تساعدكش وتكري défaut. فهمت؟ خاطش لو كان كنت قدامي وهضرت هذيك الهضرة نكسر لك فمك. صح، الغرض من النقاش هو الوصول للحقيقة. باش نوصلوا للحقيقة انا نعطيك فكرة، انت تعطيني فكرة تاعك، ومن بعد نديروا لها تحليل ونشوفوا شكون اللي عنده الحق. كي نوصلوا للحقيقة نستفادوا كاع. هذه كي تناقش مع واحد حيادي. اما كي تناقش مع واحد يقود لل féministes او يناقشك باش يربح النقاش، ما يهموش يوصل للحقيقة، même توري له الحقيقة يجيب كلام مضاد ويكذب غير باش يفرح العاهرات. Alors كي تشوفوا كاش غبي ريبوندا الفيديو تاعي، دخل شوف المحتوى ديالو. الا شفتو باللي هو المحتوى تاعو كاع les vidéos يقود لل féministes، ما كان له تبعته لي خويا. الا شفتو حيادي بعثه لي خويا، نرجعوا له، ماشي مشكل. السلام عليكم. زيد لكم هاد العقلية نتوما تاني سيروا بها خوتي. شت كي انسان يكون زعما ريبوند على فيديو تاعي انايا كي يبعثوه لي، قبل ما ندير حتى réaction واش ندير؟ ندخل profil ديالو نشوف les vidéos تاعو. الا شفت بلي هذا انسان حيادي ما يميل لا للرجال لا للنساء، نفرح نقول انتيك راني شفت بنادم اللي يزيد لي النص، بالك يزيد لي حاجة انا ما نعرفهاش، ولا العكس بالك انا نزيد له ونلحقوا الحقيقة. هذا انسان حيادي كي نتناقش معاه نوصلوا للحقيقة اللي نستفادوا منها في زوج. اما الا دخلت ال profil ديالو لقيتو قواد ال féministes، contre الاخوه، contre الدين، contre الفطرة السليمه، نفرح شريكي، يشرفني يكون contre واحد طحان، تما راني في طريق صحيحه شريكي، راك فاهم؟ تما ما يجيب لكمش ربي نتوما طحاحنا كي دير فيديو زعما راح تجينيني راح تفرحني، شغل واحد شاد جنسيا جا contre، ça fait plaisir خو، تما انا راجل، فاهم؟ كي تجي contre انسان راجل تملي نتوسوس ونراجع افكاري، هاي الصح.